بسم الله الرحمن الرحيم. سادة المشاهدين الأفاضل، أهلا ومرحبا بكم من محلية بحر العرب وإلى شرق دارفور. بنحييكم ونحن اليوم في واحدة من المحطات الجميلة، ودوما يعني نحن بنفتش مأساة الإنسان ومعاناته من محلية بحر العرب. واليوم نحن في برنامج تستعر عليه أبدان، وبجد يعني برنامج مهم جدا. مأساة بتاعت شعب، مأساة بتاعت إنسان بيصارع في حياة، إنسان بيصارع من أجل أن يعيش. إذا شاهدوا هذا المنظر وهذا هذا الكم الهائل من البشر، إنهم الآن يصارعونهم، إنهم الآن يبحثون عن الماء وعن المعيشة. واليوم نحن في واحدة من المشاهد الجميلة، وهذا هو الصراع الجميل، وهذا هو الكم الهائل. يعني كله مأساة بتاعت موية ومأساة بتاعت شعب يحاول يعيش، شعب مقهور، شعب مظلوم. انه الان في وضع بتاع صعب جدا، صعب مأساوي، ووضع وهو الان وضع يعني صعب للغايه. وما زلنا نحن في باقي دونكي محلية بحر العرب، وهذا الوضع هو مأساة جدا منذ يعني فترة من الزمن، وهم بيعانوا من شراب المويه. ومعانا كمية من المواطنين الآن موجودين في ظل الوضع الصعب، ونحن بنعاني في السودان وفي العالم كله من الأمراض المستعصية اللي جاتنا، اللي هي مرض الكورونا. وبجد دي كورونا بحالة يعني شعب بيكون يبحث عن معيشة، والآن في هذا الوضع يعني شعب بيضيع، شعب يعني بيفقد حياته تماما. يعني إذا كان الكورونا جاتنا هنا، إذا نحن يعني نوجه حياتنا ونوجه كل الشعب مثل هذه الحالة، حالة يرثى عليها، حالة يعني حال بتاع المواطنين، يعني ناس يبحثوا عن معيشة وعن حياة بسيطة جدا، عن الموية، إنهم يعيشوا حياتهم حياة صعبة جدا جدا. معانا مواطن. السلام عليكم. السلام عليكم. نحن اليوم في الحلقة دي دايرنا نشرح لنا مدى المعاناة بتاعت الشعب وبتاع مواطنين محلية بحر العرب بالنسبة لوضع الموية. ونحن شفنا إنه الناس بتصارع عليها كم يوم في وضع الموية، والناس معاناة تماما. يعني شعورك شنو أنت الآن يعني داخل دونكي؟ دايرنا تفتح علينا مدى معاناتكم في البحث عن المويه. شكرا لاخو الصديق عبد الله. والله بصراحه الوضع يعني زي ما انت شايف ما محتاج، والمثل بيقول يعني الحاجه اللي بتتشاف بالنهار ما بدورها بالبطاريه او ما بدورها بنور. صراحه نحن يعني كل ما نملك من تعب، احنا ما عارفين الوضع ده كيف وحيمشي وين. الان نحن بنعاني عشان المويه، يعني من الصباح دونكي ما في اي مويه، ما في اي حاجه، الكواكب كلها واقفه. ف يعني اذا جات الكورونا هنا نحن بصراحه ما اظن في زول يكون حي، وربنا قال جعلنا من الماء كل شيء حي. ابسط مقومات الحياه هي الماء، والان نحن بنبحث عن الماء. الموت في صف الماء يعني استشهاد بالنسبه لنا. والان يعني كونك انت تطلع بالميل بتاع مويه تودي البيت، هذا بيكون جهد، وبكون يعني بكون بالنسبه لك زي كانك جهدت. والحاجه دي نحن ما عارفينها من وين، يعني ما عارفين انه الحاجه دي من الظلم، من الحريه والتغيير، من المقاومات، من سنن رجال المقاومه، من الموضوع الوطني. احنا ما عارفين يعني من وين الى وين. يعني لحد الان يقال ان هناك في حركات او لجان مقاومه، فقط لجان مقاومه في بحر العرب في زكاه، يعني لا في المويه لا في البنزين لا في وين لا في الان احنا بنعاني من صف البنزين وصف المويه اكثر. يعني المويه دي الحاجه الوحيده ممكن الانسان ممكن يستغنى عنها. يعني ممكن يستغنى عن البنزين لو عندي عربيه ولا توك توك ولا غيره، ممكن اخليه في البيت، لكن المويه ممكن يستغنى عنها. يعني دي الحاجه الوحيده ممكن تحفظ لي انا حياتي والشعب كله. والان في معاناه، يعني الدوله زي ما انت شايف مليء كامل، ده المطارق الكبير اللي هو المنفذ الوحيد لمحلية بحر العرب. يعني جميع الدواكي الدولي البطري واقف، والزريبه واقفه، والجنوبي برضه واقف. الدواكي دي ما واقفه عن بنزين ولا عن جاز ولا عن وين ولا وين، لكن احنا ما عارفين المشكله وين ولا حلها بيكون وين. انا اتمنى يعني من ربنا انه جائحه كورونا دي ما تجينا. لو جات انا متاكد تماما بحر العرب دي حتكون رفات. وشكرا لك اخو صديق. انا يعني ماسك جرقانتي خليها من الجميل، ان شاء الله
اذا عملت البرنامج بهدي هذا البرميل الاسره الكريمه وهذا المجاهدات الكثير والله يديك العافيه. اذا الساده المشاهدين